شحال هادي ما درتش لكم فقره التذوق، دابا غنديرها لكم. عرفتوا كيفاش كتجي هادي؟ راه ما يمكنش. شوفوا، بسم الله. بنينه، وخاصكم دابا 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 تنوضوا ديروها. كون بحالي غير كيبدا يوصل الصيف كيقول خاصني ندير شي كيكة باردة. اجي نصايبو كيكة باردة، جوج ديال البيضات، سهلة ولذيذه، وانا اكيدة ما غتشبعوش منها. في bol غادي ندير جوج ديال البيضات، 5 المعالق ديال السكر، انا هنا درت السكر اسمر، ديروا السكر سنيده، 5 المعالق ديال الحليب، 5 المعالق ديال الزيت، و5 المعالق ديال الدقيق، جوج sachets ديال الكاكاو مر، وواحد sachet ديال الخميره ديال الحلوى. كنخلط كلشي مزيان، وهذا هو القوام ديال الكيك ديالي. من بعد كناخذ le moule كنكون déjà دهنتو، كندير الكيك ديالي وندخلو للفران. بالنسبة للكريمه، نص لتر الحليب، flan ديال البنان اولا بنكهه البنان، واحد المعلقة ديال النشا، ونخلط كلشي مزيان فوق البوطه. من بعد كناخذ واحد 10 ديال الحبات ديال البسكوي وكنطحنهم كلهم مزيان بال mixeur. وهنايا اخر حاجة كنزيدها هي هاد dessert caramel. كنخلط كلشي مزيان، وهاد la crème كتجي بنينه بزاف. ملي كنخرج الكيك ديالي كنكب فوق منها هاد la crème هادي وكندخلها للثلاجه، راه دغيا كتشد في راسها، même pas 10 دقائق، 15 دقيقه. وهنايا ملي كتشد في راسها كندير فوق منها شوية ديال الشكلاط، شوية ديال ال feuilleté. انا هنايا زوقتها بال dessert ديال الشكلاط، نتوما زوقوها باش ما بغيتو، كتجي لذيذة بزاف. دابا نوضي جربيها، صيفطي التطبيق ديالك، انا غنتسناك. بصحة وراحه.